اهلا بكم في فيديو جديد من قناة خبايا ماليزيا. احنا النهاردة هنتكلم عن تكلفة المعيشة في ماليزيا، وبعد كده هنتكلم عن طرق للتوفير. والله الراجل ده بيتكلم كلام زي الفل. فمبدئيا كده الارقام اللي هقولها هي دي هتبقى المتوسط، والارقام تختلف من ولاية للتانية. اول حاجة هي سكن، فممكن تقريبا السكن 500 رينجت بتجيب غرفة متوسطة او غرفة صغيرة، ده على حسب المكان والخدمات. يعني كمثال لو انت ساكن في بيت تقليدي اللي هو بيكون عبارة عن دورين وشبيه بالفيلا، ال 500 رينجت بيجيب لك فيه غرفة ميديوم. لو انت ساكن في كوندومينيوم اللي هي زي الكومباوندز عندنا وفيها خدمات زي جيم وحمامات سباحة ببلاش، موتوسيكلات وعجل واجهزه كمبيوتر ووجبه من الكانتين اللي مش عاوزين تقربوا له ابدا وترابيزات بلياردو وبنج، فوقتها ال 500 رينجت هناك بتجيب لك غرفة سمول. تقدر تعرف اسعار السكن عن طريق موقع اي بروبرتي، وتكتب المنطقة اللي انت ساكن فيها وهتلاقي شقق او غرف. بتعرف تتحكم في السيرش طبعا عن طريق الفلاتر الموجودة، وطبعا تقدر تتكلم في السعر لما تقابل الايجنت او السمسار. تاني حاجة بعد كده هي الاكل، ودي بتختلف من شخص للتاني. يعني مثال لو انت بتاكل اكل ماليزي فهو رخيص نسبيا، يعني وقتها انت ممكن تعدي 3 وجبات في حدود ال 20 رينجت. ولو حابب تاكل اكل عربي فوقتها ال 50 رينجت هتكفيك ل 3 وجبات بس. لو انت بتطبخ فوقتها السعر هيقل معاك جدا، وده برضه بيكون على حسب الاكل اللي انت جبته. في الجزئيه الثانيه ان شاء الله هقول لكم على اماكن بتبيع اكل ني باسعار كويسه، وتقريبا بتكون التكلفه للفرد في حدود ال 400 رينجت. وبعد كده نيجي على المواصلات. زي ما قلنا في فيديو قبل كده ان المواصلات العامه هنا في ماليزيا رخيصه، خصوصا لو انت في كوالالمبور او لو انت هتسافر من ولايه للتانيه. مثال على كده لو انت مسافر من كوالالمبور لجوهور فاحسن لك تاخد الباص. بس لو انت مشاويرك جوه البلد في اماكن بعيده عن كوالا كمثال مثلا سايبر جايا، فوقتها احسن لك تاخد جراب. مثلا لو انتوا طالعين طلعه والعدد فيها اكتر من 3 فاحسن لكم تأجروا عربيه، هتبقى التكلفه بتاعتها اقل من جراب. وبرضه ان شاء الله هنعمل قريب فيديوهات عن ريفيو العربيات هنا في ماليزيا. اخيرا لو بنتكلم عن الطلعات والفسح فتقدر تستمتع هنا في ماليزيا باقل التكاليف، لان اغلب الاماكن الحلوه هنا مش بيكون في رسوم عشان تدخلها. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الطعابه والحلاوه دي اقسم بالله؟ كمثال مثلا مرتفعات جنتنج او اماكن للهايكنج زي بوكيت طابور. انت بتتكلم جد؟ مات؟ لا حول ولا قوة الا بالله، والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد. لا اله الا الله. في النهاية ممكن تكون تكلفة الفرد من 1100 رينجت ل 1300 رينجت، ده بيكون على حسب المواصلات وكمية الأكل اللي الشخص بياكلها. دلوقتي هتكلم عن طرق التوفير. لو انتوا مجموعة مع بعض أحسن لكم تاخدوا بيت كامل أو شقة وتقسموها عليكم، لأن وقتها التكلفة هتكون أقل على الفرد. مثال على كده ممكن تلاقوا شقة 3 غرف عاملة 1300 رينجت، فده هيخلي التكلفة أقل جدا على الفرد الواحد، لأن في الوقت ده الغرفة الماستر بتتأجر لوحدها ب 800، فلما تقسموها على عدد الأشخاص هتكون كده موفرة وعاملة معاكم فرق كويس جدا عن لما تاخد غرفة لوحدها. تاني حاجة بالنسبة للأكل، في مكان اسمه البازار، وده عبارة عن مستودع كبير بيبيع منتجات الأكل بالجملة. وبرضه في مرة هنطلع ونعمل هناك فلوج وهنسيب لكم اللينك بتاع المابس في الديسكريبشن تحت. وكمثال على كده سعر كيس صدور الفراخ اللي هو 2 كيلو بيكون عامل بره في حدود ال 25 رينجت، لكن في البازار لو اشتريت 6 أكياس مع بعض فوقتها بتقلل التكلفة معاك ل 18 رينجت للكيس الواحد بس. علي النعمة انت بتتكلم صح. بيتكلم صح ازاي بس يا مرسي؟ الراجل بيتكلم صح. طب انت عارف ابوه ليه؟ حاول ما تجيبش حاجه من الكيكي او 7-11، دي سلسله محلات موجوده هنا، لان المنتجات هناك بتكون على الاقل بضعف سعرها بره. واخر حاجه في المواصلات، حاولوا دايما تطلعوا في جروب كبير من 3 ل 5 اشخاص، وقتها احسن لكم تاجروا عربيه، وده هيخلي التكلفه على الفرد اقل جدا من جراب. وغير كده بتبقى واخد راحتك اكتر. مثال على كده انا ساكن في سايبر جاي، لو انا عاوز اروح كوالالمبور فباخد جراب. لو خدت جراب هيكون من 50 ل 60 رينجت، واصلا السعر ده يخلي معايا عربيه لمده نص يوم. بس كده دي كانت كل حاجه النهارده. ما تنساش تعمل سبسكرايب لايك وشير وتفعل جرس التنبيهات، وزي ما قلنا لكم قبل كده ما تخافش انت بس.